تمام. أنا بلعب مع جديات ديجون بفرنسا، بلعب under 18، بلشت under 18 وصرت under 18 under 21، اثنيناتهم مع بعض. أنا جيت خصوصي من فرنسا كرمال شارك مع منتخب لبنان وندعمه ونعمل نتيجة إن الله راد، وارجع اروح على فرنسا. اسمي فيليب زماطة، بيو لكارل زماطة. وقتها كان عمره 5 سنين، عملت له ملعب على السطح. كنت دربه على السطح وياخده مطرح ما يغلط، قال له لا مش مزبوط انت غلطت، وكنت دربه العب انا وياه واحد على واحد. لا هلا خلص يعني. اجينا كذا offer من بيناتهم فرنسا واسبانيا وامريكا، وانا اكيد فخور بابني يعني، والله يخلي كل اولاد العالم.